هايو انيو، ازيكم ملكات الحلوين؟ عاملين ايه؟ النهارده رجعت لكم فيديو جديد، وفيديو النهارده هيكون عباره عن روتين اول يوم دروس. ليتس جو. انا هنا كنت صاحيه الساعه 5، فغسلت اسناني، دخلت غسلت اسناني وغسلت وشي برضو بالغسول واتوضيت، علشان طبعا صاحيه الساعه 5 فهصلي الفجر. بس طبعا قبل ما تكملوا الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك شير وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس، دي اهم حاجه علشان اي فيديو جديد بنزله يوصلكم. وهنا كنت صليت الفجر خلاص او بصليه يعني، وبعد ما خلصت قريت الاذكار الصباح واذكار بعد الصلاه. وطبعا دخلت عملت فطار، كنت عايزه افطر فطار صحي، فجبت جبنه اسمها جبنه قريش بتهيألي، وجبت طماطمايه وبصل. انا طبعا ما بحبش البصل، بس علشان قلت تغيير يعني، هو انا جبت بصلايه صغيره فقطعتها عليها. وطبعا بصوا، بعد ما بقطع الحاجات دي فبعمل هاك كده صغيره، باحط عليها شطة وكمون وأي بقى بهارات عندكم انتوا بتحبوها يعني، بس يبقى طعمها حلو. واسمع، دي تبدا في الحاجه وخلاص. ايه يا ابو حميد ده؟ ايوه دي الحقيقه. ارمي نفسك، ما تستناش لما المكتب يتوضب، او انك تجيب كرسي جديد، او انك تكتب بالقلم اللي انت بتحبه، او انك تبتدي في مواعيد تقبل اسم على 60، او انك تستنى لحد ما الساعه 9 تيجي عشان تبدا اي حاجه في حياتك. ابدا، لانك لا هتصحصح ولا هتركز ولا هتتنايل على عينك وتعمل حاجه ادي دعني انفلحت، ولان الظروف المثاليه عمرها ما هتيجي. اتحرك، ابدا يا حبيبي، ابدا يا بابا. واحد يقول لي يا ابو حميد طب في حاجه، ايه هي؟ في ناس يا ابو حميد بتتكلم عن حاجه اسمها التسويف الايجابي. ما تقول لنا صحيح ايه دي يا ابو حميد؟ وهنا بقى كنت بدوقها، كان طعمها تحفة. طبعا غسلت عنب وعملت شاي عشان نفطر بمزاج. ونيجي بقى عند فقرة الشاور وتجهيز الهدوم. طبعا أنا دي أكتر فقرة ما بحبهاش بصراحة في التصوير أو في الروتين، وخصوصا لو أنا بصور، لأن ما بلاقيش وضعية حلوة أصور بيها وما بعرفش أعمل حاجتين مع بعض. هنا كنت عايزة أشوف الساعة كام يعني وأوريكم، بس لقيتها فاصلة، فعادي جدا يعني هنشحنها عادي يعني، الدنيا ما وقفتش. وشوية اكسسوارز بقى، كنت هلبس الدرس ده والخمار ده، جاهزين بقى تشوفوا الفاين لوك. ترى بصوا، ده اخويا ملناش دعوة بيه. المهم روتيني بعد الشاور. بصوا انا هنا كنت بوريكم الحاجات يعني عموما اللي انا بستخدمها. فعندنا مية ورد ومخمرية وليب بالم اللي هو فازلين عادي يعني. طبعا فرشة عشان اسرح شعري، وهنا دي اسمها كلو كليب بيتهيألي، او قعدوا بيقولوا عليها كده. مبحبش انا المحن ده، بس قشطة يعني. مخمرية بنحطها طبعا علشان احنا في الصيف. مية الورد بنحطها على وشنا، فعلاج لحب الشباب وبتدي نضارة للبشرة بطريقة تحفة. بص، هو المفروض بعد ما بنحطها على بشرتنا يعني بنمسحها بقطن، بس المناديل اشتكت في حاجة؟ لا. وهنا بقى كنت بجهز حاجتي علشان هنروح الدار وكده يعني، عشان انا الحمد لله حفظت امبارح، دي اول مرة فعليا بعد زمن ان انا بروح حافظة من بالليل. بس والله احلى حاجة يعني، عشان تروحوا لو وراكوا درس مثلا او اي حاجة تخلصوا فما تتأخروش. كنت بحط المصحف في الشنطة يعني، كنت بجهز الحاجات يعني وقلم وكده. دايما بتجيلي في المنطقه اللي بحب اتكلم فيها. ماشي، هقول لك، مش هتنرفز عليك وهقول لك، هي انك تهرب من الحاجه اللي المفروض تعملها، وبكده يا عم تبقى بتسوف براحتك، بس انت عارف انك هتروح تعمل حاجه مفيده برضه. وهنا بقى كنت خدت ختم التسبيح، اهم حاجة علشان تستغلوا الوقت الفاضي. هنا كنت في الدار، فكنت بصور لكم وانا بسمع الولد كده. وبعدها روحت وكان عندي درس الساعة 1، فشلت المصحف وكده يعني، وحطيت مكانه بقى الكشكول الكبير اللي احنا كنا جايبينه في المشتريات. فاكرين الكشكول اللي انا قلت لكم ان انا هروح بيه الدروس وكده؟ فهو ده يعني. بصراحة كان تقيل موت يعني، اللي هو تقيل لوحدها دي كلمة قليلة، كان تقيل موت. انا كان كتفي وجعني بصراحة. وطبعا يعني هنروح الدرس، اكيد هنروح الدرس، مش هنروح من غير اقلام يعني، فخدت قلم جاف وقلم سنون. طبعا عايزاكم تقولولي افكار فيديوز انتوا محتاجينها الفترة الجاية، علشان خلاص يعني اللي هو انا مش عارفة هعمل ايه تاني. تمام، الفترة الجاية هتبقى روتينات ومذاكرة وكده، بس انا عايزة افكار جديدة. طبعا وانا بجهز الحاجة لقيت الظهر اذن، فقلت والله هصلي قبل ما انزل. وهنا كنت خلاص بصلي يعني، صليت وقريت اذكار بعد الصلاة. تمام يعني، وقريت شوية من الورد بتاعي. هنا كنت بوريكم الشنطة،
مش عارفة ايه اللي انا كنت بعمله، بس قشطة يعني. المهم عايزة اقول لكم حاجة، انا بحبكم فعليا. وطبعا بعد ما روحت اللي هو انا نمت وصحيت كان العصر اذن، فقلت هصليه وقريت الاذكار برضه، اذكار المساء واذكار بعد الصلاة. وهنا كنت قاعدة فبحكي لكم على ايه اللي حصل في اليوم، يعني جايه لكم بعد ما نمت وصحيت واتغديت وعملت كل حاجة كل حاجة ما تتخيلوا. المهم النهاردة كان الدرس خفيف ولذيذ، كان تحفة كده يعني. كان المستر بيراجع لنا على اللي فات وبيعرفنا المنهج عامل ازاي، يعني هو اول يوم دروس بصراحة تحفة كده ولذيذ، يعني ما تعبتش فيه، خصوصا ان هو درس واحد يعني. فايه بصراحة انا بقى، هو انا حاليا لما لقيت المنهج بقى عامل كده في العربي فانا حبيت الدنيا وبقيت مستعدة بطريقة رهيبة. وكنت بقول لكم ان انا بكره ورايا درسين، انجليزي ورياضه، وطبعا ما فيش مذاكره يعني عشان لان المستر ما عملش اي حاجه غير ان هو عرفنا المنهج ورجع لنا على حاجتين بساط خالص، يعني زي المحسنات البديعيه والالوان البيانيه بس. يلا بقى نفضي التهمه دي. حرفيا بص، انا كنت رايحه بكشكول، تخيلوا بقى كده انا رجعت بايه، يعني هو انا رجعت بنفس الكشكول بس بحاجه زياده. يعني بصراحه كانت شنطه تقيله موت، اللي هو ده كشكول عادي يعني ما كتبتش فيه اي حاجه، نظرا لان المستر قال لنا ما تكتبوش الحصه اللي جايه هنكتب كتير بقى. وجبت المذكره بتاعه المستر، هي المذكره تقيله والكشكول تقيل، انا كنت ماشيه حرفيا مش طايقه نفسي، بس انا كنت مبسوطه بصراحه لاني شفت صحابي اللي انا بقالي كتير ما شفتهمش، شهرين الاجازه يعني، في صحاب ما بنتجمعش اصلا فما بنشوفش بعض غير في الاجازه، فدي كانت حاجه حلوه بصراحه، بس انا الدروس عشان كده يعني مش اكتر. طبعا بعد ما خلصت رغي معاكم عشان تعرفين ان انا رغايه، فالمغرب اذن فصليته وقريت الأذكار وعملت الحاجات اللي انتم متعودين عليها دي. بعد ما خلصت قلت أسمع الكورس اللي أنا بقالي كتير ركناه. بصوا أنا في الدرس الرابع بس مش شرط الكمية اللي احنا خدناها كتير، لازم الكم اللي احنا خدناه نبقى فاهمينه وبنعرف نتكلم بيه. يعني انا من اول ما بدأنا شهر 7 وانا لسه في الدرس الرابع، بس قشطة عشان انا بقسم الدرس لأجزاء وبسمع كل جزء وبطبق عليه وبعمل له شادوينج وكده يعني وليسننج كمان. فاللي هو اهم حاجة الممارسة، مش لازم نخلص كم كبير اوفر واحنا مش فاهمين منه اي حاجة. فدي اهم حاجة اصلا في تعلم اي لغة، ان انت تمشي براحتك واحدة واحدة. وغير كده اصلا السنة لسه عندنا طويلة. اي نعم، على فكرة انا هكمل في الكورس في الدراسة يعني، هنخلي يوم في الاسبوع او يومين، يعني مش عارفة لسه هنقرر ان شاء الله على حسب مواعيد الدروس وكده. وبعد ما خلصت دخلت سمعت بودكاست المشكلة في المشكلة، بصراحة كان لذيذ موت موت. وجبت عنب وتين عشان انا زهقت من كتر القعدة فاضية ما بعملش اي حاجة في الكورس، وكنت جايبة كوباية شاي فانا شربتها قبل ما اصور. وبعد ما خلصت البودكاست سمعت دورة الأربعون النووية، بصراحة بتعلمكوا حاجات كتير. أنا لو قعدت من هنا السنة اللي جاية بتكلم على بودكاست إيه المشكلة ودورات الشيخ علاء حامد مش هسكت ومش هيكفي أصلا. فاللي هو التشانل بتاعتهم موجودة، فانتم ممكن أصلا تخشوا تتفرجوا عليها وتعرفوا، وهتعرفكوا على حاجات كتير في الدين انتوا أصلا كنتوا متغافلين عنها. أنا هنا كنت سمعت نص ساعة في الفيديو بصراحة تعبت، يعني اللي هو أنا حسيت إن اليوم طويل أوفر، وكان لسه ورايا حفظ وتكملة قراية الورد، فقلت أنا هكمله تاني بكرة إن شاء الله يعني. وهو أنا فعليا بعمل لكم فويس أوفر تاني يوم وفعليا أنا خلصته، يعني أنا بجد شابوه ليا، شابوه بجد بجد يعني. فإيه، أنا محتاجة سقفة وعايزاكم تكتبوا كومنتس كتير في الفيديو اللي فات، أنا بجد فرحت بكومنتاتكم موت، يعني انتوا ما تعرفوش انا كنت فرحانة ازاي. وانا كنت بصور الفيديو ده فعليا بس ما كنتش ناوية انزله، بس لما لقيتكم ان انتوا عايزين روتين اول يوم دروس فقلت قشطة، فقفلت التاب وكنت بنظف المكتب علشان ايه ما يتوسخش بصراحة وما يتبهدلش. وبعد كده بدأت بحفظ الورد. فاكرين ان انا لما قلت لكم ايه هحفظ وهنعلم على صورة فاحنا فعليا قربنا نخلص سورة البقرة، فهانت كلها يومين او 3 ونعلم بقى يعني بصراحة انا ناوية ان شاء الله بإذن الله هحفظه، يعني اللي هو انا هختم معاكم طول الدراسة. فانتظروني كمان يومين او 3 جاي اقول لكم ان انا خلاص اخيرا فعليا خلصت
سورة البقرة وعلمت عليها وسردتها كمان، يعني لو أنا خلصتها حفظ وسرد. اوكي. وهنا كنت داخلة بحفظ للدار، كان ربع بتاع سورة الأعراف. وهنا كنت بوريكم ان انتوا عادي جدا تعلموا على الآيات اللي انتوا مش عارفينها. وهنا خلاص كانت آخر آية في الحفظ، فكنت خلاص خلصت يعني أنا خلاص كنت تعبت فعليا. لو أنا مش عارفة أنا كنت بعمل ايه طول اليوم، بس هو أنا حسيت ان هو يوم طويل قوي وكنت مرهقة جامد. وبس كده يكون الفيديو خلص، ولو عجبكم متنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب. وبس كده، باي.